Welcome back. البنك المركزي، والله جبتوها قوية عديل، والله 3 تريليون عديل فيران فيران. شفشفة. يا اخي معقول يا 3 تريليون فيران؟ والله الناس اللي قاعدين بخطوا قروش في البنك، عشان من زمان قاعدين نقول يا جماعة الناس تدفن، بس الناس تكدس قروش تحت. هاي تخط في البنك يا هو هسه 3 تريليون مع اغلبيا فيه قروش بتاع ناس. معلش. هاي الناس اللي قاعدين بخطوا قروش في البنك ده، هاي يطلبوا فيديوهات، يطلب من وزارة المالية الفيديوهات يا زلمة. هاي يجيب فيديوهات بانه الفيران ده كيف ذات اتلف 3 تريليون، كيف يعني اتلف 3 تريليون كامل كده، والقروش دي يعني ما اسمه شنو ده، ما فيه مراقبة ولا خاتينه جوا ساي ولا كيف ما قدرنا نفهم. هاي دايرين توضيح زيادة يا وزير المالية، Minister of Finance، دايرين توضيح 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 زيادة. هاي توضيح بفيديوهات، توضيح بأي حاجة. بعد كده الناس تكدس. الناس تحاول تكدس قروش، تكدس قروش. البنك ذاته بقى ما مضمون. يعني بكرة بعد بكرة ما تدوش. تاخد قروش بنكي وياهو كده بعد شوية تكورك ظلموني. You know, we're not like even very dangerous human being.